بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. لازلنا نتحدث عن مفسدات الصلاة. وصلنا إلى المفسد السابع، وهو كل شيء من القرآن قصد به الجواب. يعني إذا عم يقرأ قرآن بالصلاة وقصد بهذه القراءة أن يجاوب إنسان يسأله فتفسد الصلاة. عم بقرأ أنا قرآن، خلصت الفاتحة، في واحد مثلا يحيى، ما أنت يحيى مثلا، يحيى وقف حدي عم يبرم على الكتاب، فأنا شو قلت له؟ يا يحيى خذ الكتاب بقوة، ما هيك؟ فيحيى فهم علي، شاف الكتاب، أخذ الكتاب، فسدت صلاتي. طب أنا عم بتلو قرآن، بس أنت ما قصدت تتلو قرآن، أنت قصدت تجاوب حدا. عندك بنت صغيرة عم تعجي وأنت عم تصلي واسمها مريم، خلصت الفاتحة، يا مريم اقنطي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين، فسدت الصلاة. فليش؟ الصلاة هي مناجاة لله عز وجل، ما فيني أحكي مع البشر. حتى بعض العلماء قال إذا الإمام عم يصلي وأخطأ بالصلاة وأنت رديت على الإمام، يعني صححت للإمام، فإن نويت أنك تصحح للإمام فسدت صلاتك. ماشي؟ إذا نويت أنك عم تصحح للإمام فسدت صلاتك. فكان شو بدي أعمل؟ تنوي أنك تتلو القرآن، ما تنوي أنك عم تجاوب الإمام. تمام؟ ولكن حتى ما نشدد، في بعض العلماء قالوا لا، ما بيأثر حتى لو نوى جواب هذا، بس أنا كان عم فصل بهذه المسألة. فلذلك ما حدا يستعجل، الإمام بيستعجل مثل هذيك اللي شو اسمه، الواحد كان عم يقرأ يعني هيك مبتدئ بالإمامة، ما بيعرف يصلي كثير بالناس، ولكنه هو حافظ، فغاب الإمام قالوا له تفضل صلي فينا. فهو حافظ، ولكن عشان ما يتلبك أول مرة وكذا، فقال لك نقرأ قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، ونمشيها بلا ما نفوت هلا بالصور الطويلة. فقرأ قل هو الله أحد، والزلمة ملبك أول مرة بيصلي بالناس، فمتلبك مرتبك، فقال قل هو الله أحد، وقف عم يبلع ريقه، يعني هيك متلبك. أو من الناس كلها شو قلت له؟ قل هو الله أحد، الله الصمد، الله الصمد، الله الصمد، على كل شيء بس يقول له الله الصمد. هلا هي أول مرة قالوا منها مضبوطة. المهم ركع وسجد وارتفع على الركعة الثانية، وقال لك أنا هلا بدي أرد لهم إياها. الإمام هلا حطه نبوسه وقال لك بدي أرد لهم إياها، بعرف هيدي حلبة مصارعة ولا صليت. المهم شو قال الإمام؟ قال هلا أنا حبلش بسورة الأعراف، ففرجيهم أنا متمكن وحافظ، فبلش فقرأ سورة الأعراف، فثلاث أرباع العالم منها حافظة سورة الأعراف. ووقف لما قرأ نص صفحة، وقف بمكان بيعرف انه هذا المكان ما حدا حافظه، اكيد ما حدا حيرده، قصدانية وقف، فقال السورة، وقف ما حدا رده. بعد ما وقف كفى، يعني فهم الناس انا حافظها. بعدين سلم، طلع بالعالم هيك، قال لهم لم يلد ولم يولد، ما هيك؟ لم يلد ولم يولد، لم يلد اديتوني، بس هنيك ما اديتوني، فعم ادلهم اياها، فما حدا يعملها ونحن ما حنعملها يعني. طيب، على المفسد الثامن تلاوة ما لا يحفظه من القرآن، من المصحف أو من غيره. عم يصلي فاتح مصحف قدامه وعم يقرأ من المصحف، هذا مفسد للصلاة، خصوصا صلاة الفرض. وسواء أكان المقروء كثيرا أم قليلا، وسواء كان القارئ إماما أو منفردا. ومن الأئمة من ذهب إلى كراهة ذلك. طبعا كمان مشان ما نحن نشدد على أنفسنا، في بعض العلماء قال هذا مكروه، وفي منهم قالوا هو يصح بصلاة النفل ولا يصح بصلاة الفرض. فأنت أتلو مما تحفظ. طبعا أنا بيصلي قيام الليل ودي أتلو من القرآن، ما بيأثر، بناخذ بقول من أجاز، ولكن حتى نعرف هذا الأمر. كذلك مد الهمزة في التكبير، وقلنا سابقا مد الهمزة في التكبير لما واحد بيقول الله أكبر، شو يعني يعني هل الله أكبر، والعياذ بالله، فهيدي تفسد الصلاة. عم مد الهمزة يعني هل الله أكبر. كذلك القهقه في صلاة ذات ركوع وسجود، يعني غير صلاة الجنازة، غير سجدة التلاوة، صلاة ذات ركوع وسجود، واحد قهقه يعني ضحك بالصلاة. فالقهقه بالصلاة تفسد الصلاة، وتفسد معها أيضا الوضوء. عند الأحناف تفسد أيضا الوضوء. ليش؟ عشان هذا الزلمة يتربى عم يضحك بالصلاة. في مرة مع الصحابة الكرام كانوا بيصلوا خلف النبي عليه الصلاة والسلام، ومرة أمامهم أعمى
فهذا الأعمى وقع في البئر. لما وقع في البئر ضحك الناس خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم، الصحابة ضحكت كلياتها. فلما خلص الصلاة النبي عليه الصلاة والسلام أمرهم من قهقه في صلاته فليذهب فليتوضأ. في بعض العلماء شو قالوا؟ أنه ممكن حدا أحدث، مشان هيك قال له النبي عليه الصلاة والسلام روح توضأ. ولكن اللي بيقهقه بصوته يعني بيضحك بشكل مسموع، قهقه يعني ها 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 ها، طلع صوت، فهذا فسدت وضوءه وصلاته. طيب إذا ضحك بس فهذا تفسد صلاته فقط. ابتسم ما بتفسد شيء. تمام؟ طيب أيضا من مفسدات الصلاة التنحنح بلا عذر. يعني واحد ليش؟ هيك عم يلعب ما في شيء منه، ما في حاجة، ما في حاجة. معناتها نحن قلنا الصلاة صلوا كما رأيتموني أصلي، كلام الزيد ما بدنا إياه، لأن بقول طلع معك أحرف وحرف حرفين، فما إلى معنى. هذا بلا عذر طبعا. ما الواحد يشيك، لا، إذا واحد محتاج ليظبط صوته، واحد إجته سعلة بيسعل أو يصحح تلاوته ما بيأثر، بس بلا عذر هيك عم يتسلى فهذا تفسد صلاته. وكذلك يلحق بحكم التنحنح المبطل للصلاة التأوه، كقوله بالصلاة. ليش؟ لما نزل وجعه كيبو شو يعني باللغة العربية؟ أتوجع، يعني عم بقول يعني أنا عم بتوجع، فسدت الصلاة. طيب إذا كذلك التأفف قلنا عنه امبارح، الإمام طول، الحمد لله أنا ما بطول، ما حدا يقول عني بطول، الإمام طول بعدها معه هذا معناتها شو معناتها باللغة العربية؟ أتضجر، فسدت الصلاة. كذلك واحد عمل هلا مثلا بالصلاة، انه اذا واحد اجا الشيطان، في حديث انه النبي عليه الصلاة والسلام يقول يلتفت قليلا الى يساره، وشو بيعمل؟ بينفخ 3 نفثات للشيطان، بيقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم عشان يصرف عنه الشيطان. بس واحد عمل شو عم بزق اللي حدك بالزقت عليه، تف فسدت الصلاة. او واحد مثلا حتى يعني مثلا في عليه تراب، في عليه كذا، عم يعمل هيك، فسدت الصلاة. وكذا الأنين والبكاء المرتفع، عم يصلي أو بكي بشكل بصوت مرتفع، خصوصا في عنا نحن بتشوفون هذا القضاء، نحن عم نحكي على بيتصنع، ما عم نحكي على انتبهوا الخشوع، بيتصنع البكاء وبيتصنع شو هيدي كلها الامور الزايده، بكاء، انين، شغله كلها هيدي بتفسد للصلاه، لان ما إلها حاجه، هذا اللي بتصنع. اما واحد اذا صار معه خشوع وصارت معي هذه الامور فهيدي لا تفسد الصلاه، لان قولوا البكاء المرتفع الذي يحصل به حروف مسموعه يعني في حروف من وجع او مصيبه، لا من ذكر الجنه او النار، يعني خشع ذكر الجنه او النار فما بيأثر. والفساد في هذه المذكورات لما فيها من الحروف الخارجة عن أقوال الصلاة وهي مفسدة. يعني إذا حرفان فسدوا الصلاة، لكن في عالم تعب بتزيد بالصلاة، كيف يفكر حوله عم يخشع بالصلاة، بلش بيطلع لك حكي زيد بالصلاة، ما أنزل الله به من سلطان. بكرة إن شاء الله نكمل. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.